السلام عليكم، يا اهلا وسهلا الكبيدات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة ان شاء الله. فيديو جديد على القناة، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش حبوباتي من لايك والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. نبداو فيديو ديالنا بالصلاة على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هاد la vidéo هذا هو يوم الجمعة، روتين ديال نهار الجمعة. غنشارك معكم نهاري كيفاش غيدوز، واي حاجة درتها غنبارطاجيها معكم. كما شفتوا البنات، une fois فقت طلقت سورة الكهف وخرجت مشيت سخرت الحانوت باش هكا نجيب الخبز باش نوجد الفطور. هاد النهار صباحا غير انا وليونتي، نهار كامل غير انا وبنتي. غنشارك معكم نهاري كيفاش غيدوز وفين غادي نمشي ان شاء الله. اول حاجة بديت بها هي خليت الماء كيسخن. غادي ندير اختي اتاي اختي اتاي صحراوي. المهم هاد الكاخه هادي ديال اتاي جبتها معايا من العيون، رائعة البنات، كتعجبني. البنات انا فرحانة بزاف وانا كنصور معكم هاد la vidéo، غتعرفوا علاش غير من العنوان. والله البنات الا فرحانة بزاف، الله يخليكم ليا والله يجازيكم بالخير. وشكرا للناس اللي انضموا ليا جداد، كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا على الثقة ديالكم ليا والكلام الطيب اللي كتقولوا في حقي، والناس ديالي اللي ديما معايا في القناة. كنبغيكم بزاف بزاف، الله يخليكم ليا يا ربي والله يفرحكم. شكرا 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 من القلب. انا نحط لكم انستغرام، دخلوا عندي انستغرام نرجع نحط فيه كل شيء، اي حاجة درتها كنشاركها معكم في انستغرام. هجموا عليا اختي في الانستغرام، هالعار هالعار. المهم كيما قلت لكم هذا النهار نهار الجمعة، جمعه مباركة، تدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر والرزق والتيسير واي حاجة كتمناوها البنات. الله يحفظكم والله ينصركم والله يخليكم ليا يا ناس الخير ويا ولاد الخير والاميمات الغاليات وصحاباتي الزوينات اللي تعرفت عليهم، الله يحفظكم ليا يا ربي. صافي البنات غادي ندير بريد اتاي، غنخليه يطبخ مزيان عاد كندير له السكر. المهم بالنسبة للفطور هو هذا اللي قسم الله البنات، درت زويته وامل وخبيز، وتما خديت هذاك هيرنيس اللي يومتي كنديروا لها في اتاي سيري لاك اختي المغربي ديالنا اللي كبرنا به. صافي هنا خصني شطفت على هاد المينطاج هادو، خليتهم هنا كيستقطروا، ورقدت هادي كما كتشوفوا ودورت الماكينة. اختكم حادقه. المهم هنا غير الملاحف البنات. صافي طلعت اختي هنا السطاح باش غادي نحيد البنات داك الكفر اللي شوفوا على حرارة مطنطنه. هنا البنات خليت ليونتي ناعسه مازال ما فاقت، وقلت اجي نطلع حيد عليا هاد الكفر اللي خليتها ناعسه. صافي فطرت انا اللي قسم الله وطلعت للسطح البنات باش نحيد ال couvre-lit ونهبط ديك الساعات عاد نفطر ليونتي. وهادشي اللي كاين، كنشارك معكم اليوميات ديالي بطبيعتهم. شوفوا البنات الحرارة مطنطنه، ولكن صراحة هاد النهار هذا الجو غزال. المهم اليوم الجو زوين، صباح الشتيوه، غنشارك معكم هاد النهار هذا في الصباح. المهم بالنسبة لهاد la vidéo فيه الجمعة والسبت في الصباح اللي هو هاد النهار هذا غنحط لكم فيديو في العشية. صافي اختي هنا هبطت لدويرتي، دويرتي مجموعة، غسلت المعنات، جيت البنات هنا نصلي الظهر. الله يتقبل يا ربي منا ومنكم صالح الاعمال. هنا كنعطر الصلايه ديالي ضروري عاد كنصلي. صافي هنا اختي صليت الله يقبل يا ربي. جيت ندير l'écran ديالي باش غادي نمشي اختي عند عكوزتي، عيطات ليا قالت لي والو اجيو تغداو كسيكسو ما تبقاوش بوحدكم في الدار. وصافي غادي كيما شفتوا غنمشي انا وليونتي. هنا كندير l'écran ديالي، هي l'écran دي وايت زوينة، سمحوا لي على الصداع البنات، مول الدار كيقاد الطوموبيل. صافي هنايا كما كتشوفوا كندير l'écran ديالي دي وايت زوينة، صراحة واعرة البنات، هي اللي كندير. صافي هنا كندير l'écran ديالي وليونتي حتى هي حدايا، لبست ليها هكا شورت وتيشيرت حيت vraiment كاينه الحرارة. ايوا البنات الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش من واحد like وشي تعليق يكون زوين بحالكم، كنحماق عليكم يا احلى متتبعين. تشوفوني دايرة اختي زيف حياتي، صابح راسي كيضرني خليته ما بغيتش نحيدو. صافي وغندير هكا نديطرات على الشميشه وغادي نمشي حتى ليونتي حتى هي بغات نديطراتها، غندير لها نديطراتها البنات ضروري. وهاد البارفان الرائعة البنات اللي كتخلي الريحة غزاله. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، ما تنساونيش عافاكم من ال like ديالكم والدعم ديالكم ليا. وبغيت نكمل 12 K ان شاء الله، علاش لا الا كنت كنستحق. ايوا يلاه معايا ما تخافيش بعيد عليك. الله يسخر. البنات كسيكسو تغدينا، جلست البنات حتى الليل. وجيت هنا انا ولوستي باش غادي ننشر هاد المينطات. صافي المهم بت مع عكوستي والويساتي. وهذا نهار جديد اختي كنشارك معكم الجو البنات اللي هو ديال هاد النهار هذا اللي هو السبت. عرفتو الشتيوه يا سلام، الجو يا اختي غزال، الجو مبرد. لقيتوني البنات غادا في CH Bank باش غادي ناخذ الخلصة ديالي من اليوتيوب، وقلت لكم ديما وداك النهار باقي قلت لكم ان شاء الله نهار نتخلص من اليوتيوب غنشارك معكم الفرحة ديالي وضروري غنقولها لكم. ايوا صافي البنات، هاد النهار كتب انني نشارك معكم الخلصة ديالي والحمد لله تخلصت. كما كيقولوا البنات اللهم كثير اللهم قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع. الحمد لله خليصه على قد الحال، وواخا هكاك فرحانة بها، vraiment فرحانة بزاف بزاف البنات. الله يخليكم ليا وشكرا لكم بزاف البنات. دابا هذا النهار الثاني راني شاركت معكم، مشيت اول حاجة غير فقت فطرت. الصراحة كنت عند عكوستي، راه déjà شاركت معكم فيديو قبل، بت عند عكوستي. وهذا النهار هذا غير فقت مشيت انا والزوج ديالي قضيت هذاك الغرض اللي شاركت معكم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. صراحة فرحانة بزاف. واخا صراحة شوفوا بنات قليله ياك، خاصة قليله ولكن فرحانة بها بزاف. كما كنقول لكم دائما اللهم قليل ومداوم ولا كثير ومقطوع. واخا البنات ماشي شي حاجة، ولكن انا بالنسبة لي حاجة، اقسم بالله بالنسبة لي حاجة، وفرحانه البنات بها بزاف بزاف بزاف. وما نقول لكمش الفرحة ديالي وانا فرحانة وانا كنشد هاد الفلوس هادو، حيت vraiment كنضرب تماره. وبزاف البنات اللي عندهم قنوات راه كنضربوا تماره حنا كاملات وتنفرحوا بهاد الفلوس هادو البنات. الحمد لله فرحانة بهاد القدر المالي اللي خديت من اليوتيوب البنات. بزاف البنات كيسولوني واش اليوتيوب فيه الفلوس ولا لا. شوفوا البنات اليوتيوب فيه الفلوس، ولكن خاصك غير تخدمي وخاص المشاهدة تكون طالعه. يعني ملي كتكون المشاهدة طالعه بزاف راه كتخلصي كل شهر، mais ملي كتكون المشاهدة قليله راه ما تتخلصيش كل شهر. المهم البنات هذه هي الخلصة ديالي. وصراحة بزاف الحاجات باغا نديرهم، بزاف الحاجات دايرهم في راسي باغا نديرهم، وان شاء الله الله ييسر. ويعني الحاجة اللي غادي ندير بهم غنشاركها معكم ان شاء الله، علاش لا. المهم البنات هادو هما الفلوس، هادو هما الفلوس ديالي كما كتشوفوا البنات. ها نتوما اي حاجة درتها غنشاركها معكم ان شاء الله. ها هي البنات هادو هما الفلوس اللي خديت من اليوتيوب، صراحة فرحانة بهم ما قداني فرحه. الحمد لله الحمد لله. الله يخليكم ليا البنات، هادشي راه بفضل الله سبحانه وتعالى وبالفضل ديالكم حتى نتوما البنات، راه بلا بكم نتوما انا ما كنسوى حتى شي حاجة. وخصوصا اهم حاجة من هادشي كامل هو الحب، حب الناس ليا. اقسم بالله البنات انا راه ما كنتخلصش. الناس بزاف كيقولوا لا راه كتخلص من اليوتيوب وكذا وهذا. انا دابا ملي تخلصت شاركت معكم البنات فلوسي، كيقولوا بزاف انني كنتخلص انني كناخذ فلوس كثيرة وكذا وهذا. كل واحد ودبر راسو، كل واحد اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، ما تيهمنيش. انا عارفه راسي. وكما كنقول لكم في الاول، انا ملي كنشوف الهضرة ديالكم وحب حبكم ليا، اقسم بالله الا ما عنديش مشكل في الخلاص وحق الله. واخا vraiment كنتقاتلوا كنضربوا تماره وكنفرحوا. انا بعدا فرحت بهادو وتمنيتهم لكم البنات كاملين، الله يسهل عليكم. واي وحده تنوض تخدم على راسها، راه انسان يدير محتوى زوين ومحتوى محترم ونقي، راه غادي تخدمي على راسك في اليوتيوب. هذا ما كان البنات. انا كما قلت لكم نهار نتخلص راه غنشارك معكم. كما ما بخلتكمش اختي بالخلصه، نتوما البنات ما تبخلونيش ب les likes ديالكم، التعاليق ديالكم الزوينة المحفزه، كنبغيكم بزاف. وخلي ما كان حبوباتي. صافي هنا غنختم معكم فيديو هنايا ان شاء الله. الى وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش كما قلت لكم من les likes ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة، ونشوف شحال من وحده غتفرح ليا انني تخلصت من اليوتيوب. نشوف اختي شحال من وحده غتفرح ليا في التعاليق. والبنات ما تنساوش عافاكم دعم القناة، بغيت نكمل 12 K، علاش لا البنات الا كنت كنستحق. صافي غنختاري معكم فيديو هنايا باش هكا ما يجيش الفيديو طويل، وان شاء الله فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش حبوباتي اللايكات اللايكات اللايكات، التعاليق ديالكم الزوينة، فرحوني بتعاليقكم واللايكات ديالكم كما انا فرحانة. فرحوني اكثر واكثر واكثر واكثر. ان شاء الله غيكونوا فيديوهات جدادين وغيكونوا بزاف ديال الحويجات زوينين ان شاء الله، والوصفات بزاف البنات ان شاء الله. لايكات ديالكم حبوباتي، كنبغيكم بزاف، كنحماق عليكم. الى اللقاء الى فيديو جاي ان شاء الله، وشكرا على المتابعة.